اليوم راح اقرا لكم شيء مختلف. شلون يعني؟ يعني شايف من تريد تنسى شيء ما ينسى؟ شايف من تقول للواحد انه انا ما اتذكرك، يقول لك ليش؟ تقول له هو انا اصلا ما ناسيك حتى اتذكرك. الشاعر علي المياحي. لذلك انساها حتى ارتاح، قلت شوية وتذكرتها وكل شي ما ظل بي. انساها حتى ارتاح قلت شوية وتذكرتها وكل شي ما ظل بي. اتذكرت ضحكتها التعطل عاشور، وخدودها من الخجل وردية. عندها امتحان وتسهر وياي الليل، وازعل عليها وما تظل حنية، وتقول لي ما يهمنا امتحان الطلاب، المهم عندك كون اخذ 100. الشاعر علي المياحي. قلت لها والعباس ما تمتحنين، المثلك تحبني من الاصل معفية. عندها امتحان وتسهر وياي الليل، وازعل عليها وما تظل حنية، تقول لي علي ما يهمني امتحان الطلاب، ليش تزعل؟ المهم عندك كون اخذ 100. قلت لها والعباس ما تمتحنين، المثلك تحبني من الاصل معفية. دزت لي صورة وايدها على القرآن، قالت لي ما اعوفك وحق راعي. دزت لي صورة وايدها على القرآن، قالت لي ما اعوفك وحق راعية. وتذكرتها من وقفوا يا الطلاب. تخلص وقتها قبال روحه او جيه.